هادشي ديالكم صعيب صعيب بزاف. ما صعيب والو، غير نتوما بكل صراحة الشعب ما راهش عاقل، بكل صراحة الشعب ماشي ما في يديش. الشعب مسكين. الشعب مسكين مهلوك. ما قراهم والو، وشنو الجهل. انا قريت تما، ولكن احنا قرينا في الستينات، في الخمسينات، quand même راه ما كانش هاد التخربيق هذا، ماشي تخربيق هذا، الوحشيه، هاد الهمجيه خصها تحبس. وهذاك البراهوش ديال محمد الشفار راه كيسرق فيكم وحاط لنا عصابة ديال ولاد العاهرات. دابا هذا ولاد العاهرات، دابا واش انت في يوتيوب ولا لا لا، الفيسبوك. فيسبوك، اهلا. لا، بلوكاوني في اليوتيوب. لا، بكل صراحة هذا هادشي ديالكم صعيب صعيب بزاف. ما صعيب والو، غير نتوما بكل صراحة الشعب ما راهش عاقل، بكل صراحة الشعب ماشي ما في يديش. الشعب مسكين. الشعب مسكين مهلوك. ما قراهم والو، وشنو الجهل. انا قريت تما، ولكن احنا قرينا في الستينات، في الخمسينات، quand même راه ما كانش هاد التخربيق هذا، ماشي تخربيق هذا، الوحشيه، هاد الهمجيه خصها تحبس. وهذاك البراهوش ديال محمد الشفار راه كيسرق فيكم وحاط لنا عصابة ديال ولاد العاهرات. دابا هذا ولاد العاهرات، حتى هذاك منيب مسكين خرج من السجن، نقزوا عليه باش يسكتوه. منجيب. المهداوي. منجيب. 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 هذاك المهداوي اش دير امك، كتشد الراجل خليه يتكلم، كيعنق فيه التبلطيج ديال الخرا. انا ما حتى الهضره منعتوها بيناتكم، والانسان يعبر ويضحك ويقول اللي بغا، انتم ما خليتوه عليه دوي ودايرين عصابة تما، غادي نعيدوا بك، غادي نديروا عند هذاك اللي كي عندكم واحد خينا بزاف في السوق. مساكن والفين بالقرعة والتعذيب. لا، داكشي لا، علاش حشومة. المساكن كيبقاو فينا، ياك اخي عزوز؟ لا، لا، كيبقاو فينا حشومة. مساكن، داكشي علاش حنا كنهضروا عليهم. اقل شيء تعملوه هي تخليو ضربوا البلطجيين على دين امكم. ساعة ما تصابوش رجال، هادشي علاش. Voilà. هذا هو زعما الخلاصه، والله ما تصابيناش رجال هاد الشعب هذا. وتسبوا الناس اللي فايزينكم واحد الريل سنوات ضوئية كاع. وتسبوهم، وكان كنتوما عندكم بعدا هذيك البادرة ديال الشلوح، لان انا غنحبسوا التقوديت كلها تحبس. اش كيدير هذاك العطاي اللي قال لك قلاوي ولا ما عرفت دين مو سميتو، وقال لك الشرافه ديال الادارسه والكتانيين تحزق، ودايرين فيها التبقبيق ديال سميتو الزوايا. ولاد الكلاب. لا لا، شي بلا. مليار، 14 مليار اللي كيخسروا عزوز على الزوايا، ولاد الكلاب اصاحبي، شتي على حاله كي دايرة. وقيلا عزوز راه حاضي معاكم وحاضي مع الصداره، شتي الصدارة فين منصوبه راه وداير معاكم، الله ماشي مشكل يعني. Anyhow, it's good talking to you guys. وكبروا شوية وخرجوا من هذاك الجهل ديال التمغربي. ماشي بعدا خصكم تبداو تسائلوا اسئله، علاش ما كتسائلوش؟ علاش وانتم ما عارفين والو وكتلخصوا؟ التساؤل السي عزوز هو اللي كيخلق ال critique، وهاد الناس ما باغيش ال critique. لا، علاش؟ كلشي مزيان، كلشي بخير. الموضوع هو علاش ال critique؟ ال critique راه كينمي لا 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 المجتمع، كتقدم باش كتعرف الغلط ديالك، ما تبقاش تعاود في نفس الغلط وتقول لي هذا راه هادشي اللي بغا الله وناكلوا الحوت بزاف، داك الهضرة اللي كتخربقوا على راسكم كتبردوا. ناكلوا القوت والخبز كتبردوا على جوع. واتاي وبخير. كتبردوا على جوعكم، كتبردوا على مساكن. حياتكم المدلوله، مدلولين. يعني بحال شي فلالس كيبانوا لنا، بحال شي فلاس، بحال شي خريفات في وسط. ولا انا كنطلب من الجزائر تدخل تحرر ديك البلاد من والله الحمراء. وكديرها الجزائر الى مزيان فينا الخير. دير فينا الجزائر. الخير، تحيد علينا دوك الاربعه. الخرابيش الحمراء وهذا كيسرق فينا وطلق عندنا القحاب بحال الحموشي، والقحبه هذاك كنميك دابا عنده الحبس ديالو. واش كتلعبوا بالقشاوشه ولا بالقحاب؟ دين امكم ودين مالك وهذوك اهل الدين، نتوما ولاد القحاب. وانت هذاك يا ولد القحبه، هذاك القرع ديال الرمضاني العطاي دار، حتى انت وليتي كتدوي يا القواد. هذا كانوا شدوه في، كان كريس كولمان، عرفت، عقلت على كريس كولمان. بيع بانه هو كيبيع، كيجيب اللي غيخدم. اللي غيخدموا وجاب لك معاه. العزوه. العزوه سميتي امو. شي عبد وصافي، المهم ما تبقاش عطيهم حتى السميات، شي عبد. جاب شي عبد. العزوه، راه غا عطايه، كلكم طلعتوا عطايه وطلعتوا بيدوفيليين وطلعتوا مدلولين يا شعب مدلول، ومالككم اللي كيملك امكم هذاك الديكتاتوري، عندكم عطاي بزقول ديكتاتوري قاطعها في امكم. اش من شعب اش غيخرج منكم؟ لهذا انا كنقول للبوليزاريو تدخل تنيك مواتكم في هذيك العاصمة بحال. Yeah. Fuck you.